انا من قبيلي كان نسمع في الاستاذ، وهو خطاب معناها اعتيادي عند الاستاذ. هذا الخطاب اللي انا استانست فيه هو في الحقيقة خطاب on va dire ارطب، خطاب ارطب. ارطب. ارطب اي، لكن شنو اللي قلقني فيه؟ اللي الخطاب هذا يحتوي مغالطات، مثلا كيما المقارنه، معناها l'assimilation نتاع ال grève، العصيان والعنف. ال grève générale هي نتيجة للعنف. المغالطة الاولانية نتاع l'UGTT، احنا الايامات هذوما الكل قاعدين نسمعوا في الناطقين باسم حركة النهضة على les plateaux télé وسيادتك زاده، نتاع الاتحاد نتاعنا ونتاعكم، نتاع الناس الكل. les fondamentaux، الادبيات الاساسية ماهيش كيف كيف. هي هذه نقابة عماليه باش تكون طبعا باش تكون يساريه، ماهيش باش تكون يمينيه. والحركات الاسلامية هي حركات معناها كيما حركتكم، programme ها، برنامجها الاقتصادي برنامج ليبرالي، معناها ما كومش انتم في اليسار في الاقتصاد. وحاجه عادية جدا، toutes les centrales syndicales في العالم راهم sont de gauche. ما تراش اللي الحركات الاسلامية تعتبر تقول l'UGTT نتاعنا ونتاعكم، بل بالعكس، تعتبر l'UGTT معناها عدو، لكن لازم نتعاملوا معاه ولازم كيفاش نروضوه، نتاع نخترقوه، نتاع هوا ندخلوا à travers حبيب عاشور وقتها وعلي رمضان. معناها حاجات هذه الناس اللي كانت تتبع في النقابة تعرفهم. donc اليوم مغالطة كبيرة ياسر باش احنا نبروا الحكاية نتاع الناس اللي مشاو قدام في البطحه باش يهزوا تطهير الواحد نتاع ما يسالش حقهم. معناها حاجة كيما هذه عاركه في ناجم حمد علي، معناها يحبوا المسالة هاي ينقزموها. وعلى حكاية une force de pression زاد باش نرجعوا الشبح نتاع تخويف الناس، نتاع تسييس العمل النقابي. العمل النقابي راهو ديما كان متسيس. العمل النقابي، حشاد بيدو كان يعمل في السياسه. راهو شبيه حركة النهضة ما قلقهاش كيف في قصبة 1 وفي قصبة 2 l'UGTT كانت معاها وقتها؟ مش تسييس العمل النقابي؟ توا ولا خايب تسييس العمل النقابي وقت اللي احنا يعجبنا؟ والعمل النقابي متسيس في العالم الكل. لكن المغالطات هي اللي تقلقني، وانا هاني قلتها لك شنو هي المغالطات هذه يا سي عبد الفتاح، وشكرا. سي عبد الفتاح، شكرا، بارك الله فيك. كان ممكن تجاوب. على كل حال انا المسعى نتاعي باش نوفق ما نجحش معك انت، لانك انت متخذه موقف سابق ولك الحق في ذلك. ماهوش موقف. ولانك انت j'ai argumenté انا سي عبد انا ما رديتش وسكت، انا سكت. تفضل كمل، نسمعك. لا لا لا، قلت لك j'ai argumenté، انت قلت موقف مسبق، موقف مسبق. على كل حال كي تسمع، اذا كان تاذن لي باش نتكلم، لازم نقول لك ان بالنسبة للمغالطه الاولى مش غريب من شخص وقف فهمه وادراكه في عام 60. سيادتك انت قاعدة تحلل في العالم الان على حسب المقولات اللي كانت قائمة عام 60 واللي كانت تتقدم العالم وتقسم فيه على كونه فما يسار ويمين. هذا احنا تجاوزناه، راح مع سقوط حائط برلين وسقوط الاتحاد السوفيتي وتغيير الأحزاب السياسية الشيوعية أسمائها. ما عادش الآن فما يسار ويمين. تكفير. فما ناس متقدمين تقدميين وفما ناس رجعيين. واليوم الحركة اللي تحدث عليها لله واللي تحب تقيسها بمقياس عام 70، هذه الحركة تطورت، والحركة هذه أصبحت حركة سياسية تتكلم عليها وقت اللي كانت حركة دعوية لا تفقه السياسة ولم تدخل في السياسة. من عام 78 الحركة هذه طورت ذاتها، ومن الحركة السياسية هذه، الحركة هذه اللي تخلات عن تسميتها القديمة باتجاه إسلامي وأصبحت حركة النهضة، أصبح عندها مشروع نهضوي ومشروع اقتصادي ومشروع اجتماعي ومشروع حكم، وعندها رغبة باش تساهم في تنمية البلاد من منطلق الوقوف إلى جانب المحروم وجانب المظلوم وجانب العامل. واليوم الاتحاد هو متاع التوانسة الكل، مش متاع اليسار. اليسار اللي ربما يكون فشل سياسيا ما يلزموش يلوج جحور يختبئ فيها ومن خلالها ينقض على نضالات الأمة ليفتكها. أنا أقول لك اليوم القضية مش قضية يسار ويمين، هي قضية ناس يجابهوا في الواقع وتابع تعبين فيه ويقتحوا من أجله. والإسلاميين يحبوا يكونوا هذا الطرف، وناس أخرين يحبوا يفتكوا نضالات شعبهم. أنا ما نتهم حتى حد. شكون هم الناس أخرين؟ من فضلك عايشك. اللي شكون هم الناس أخرين باش نجم نفهمك، sinon ما نجمش نفهمك باش نجم نتبع. لا تبعني كيفاش باش نتبع كي تقولي باش شكون الناس الأخرى؟ أنت ماكش قادرة باش تتبعني. إي قول لي ما يصيرش. علاش مش قادرة باش تتبعني؟ لأن أنت جاية لهنا بفكرة مسبقة. أنت جاية بال timbre نتاعك. انا ماني جاي بال timbre نتاعي، انا جاي مواطن تونسي الناظر من اجل تونس، ما عندي مشكلة لا مع اليسار ولا مع اليمين، وماني منسحب حتى شق دون شق اخر. اللي مستعد يخدم تونس انا معاه، اما اللي مستعد باش يخدم الايديولوجيا نتاعو نقول له برمشي حيث طردت لتخدم الايديولوجيا نتاعك، سواء الاسلامي الذي يختبئ وراء فهم رجعي للاسلام، او هذا السيد اللي تحدث عليه تقول لي يساري وهو يناضل وهو يعيش بفكر عام 60. لأن العالم تغير اليوم، ولذلك قضية الاتحاد ما هيش قضية حرب ضد طرف ثاني، هي تنمية للبلاد عن طريق العمال. اليوم ما عندناش معركة ما بين صاحب راس مال وخدام، واللي يحب يشعل النار في التوانسة ما عليه كان يقول خدامة ضد رؤوس أموال. ما عندناش هذا اليوم. احنا اليوم نحب نجندوا طاقات الشعب الكل بفئاته الكل باش يخدم تونس، والعامل يخدم تونس من موقعه كعامل وقت اللي يدرك مصلحة البلاد، والمنظمة الشغيلة مطالبة باش تساعدوا على ذلك، ومنظمة العمال، منظمة رؤوس الأموال وأصحاب الأعمال مطالبة مش تدخل في خصومة مع العملة، وإنما باش تجند رؤوس الأعمال لخدمة خدمة تونس، خدمة وطنهم. ولذلك الطرح اللي تقدم فيه هو الطرح اللي شرق العالم، هو الطرح اللي انطلق عام 17 ولم ينجز، هو الطرح اللي تخلى عنه الشق الذي كان يتبناه وذمه، وليس دوري أن أذمه، وإنما دوري أن أقول بأن معركتنا اليوم هي معركة تنمية، وأن التأطير اللي تم من خلال الاتحادات المختلفة ليس موجها بعضها ضد بعض، وإنما هو موجه ضد الفكر المتخلف اللي قاعد يعطل فينا على الإنجاز. اليوم أنا نطالب بالمنظمة الشغيلة ومنظمة رجال الأعمال باش تمد اليد لليد باش تنجز المشروع الاقتصادي المنشود اللي من شأنه يحفظ حق العامل وكرامة العامل، لكن يحفظ لصاحب المال حقه في استعمال ماله واستثماره. واحنا ماناش capitalistes كما سيادتك انت قاعدة تقول، والبلاد ما استقرتش. نحكي على ال programme électoral يا استاذه، ما عندناش programme. ال programme اللي عندنا هو programme الناس الكل. الناس الكل وقت اللي هبطت وعدت واشطت في الوعد، وهو خطأ، ولست مع هؤلاء، وهؤلاء كذبون جميعا. اللي وعدوا الشعب وما انجزولوش كذابين. اللي وعدوا بالخبزه ب 100 مليم، واللي وعدوا باش يبني 1000 دار، واللي وعدوا باش يخدم 100,000، الكلهم كذابين في الوقت هذاك. اليوم نقول لك الوعد هو حسب المعطى الموجود اللي قاعد يمارس في الواقع، يلزم يدرك اشنية العقبات اللي قدامه. فما عقبات كبيرة قدام التوانسة، وسيادتك انت اذا كان يحرقك الحليب كما يحرقني انا على تونس، انا اللي قاعد نتكلم في الكلام الهلامي، لو كان يحرقك الحليب راك هبطت صفنت على يديك، هم مصونين بعدها. لكن انا نقدر فيك واحترم فيك هالدغديغه اللي حركتني بها، واللي اشعرتني فيها بانه فما ناس مازالوا يعيشوا في صراع موهوم ولا وانقضى وانتهى وما عادش حاجتنا به.